بما يفعلون وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم क्या हेलो बिस्मिल्लाह पढ़ो हाँ बिस्मिल्लाह नहीं बिस्मिल्लाह कहता बिकल्ला لهم خزانتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين क्यों बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना متكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا